السفينة أسرع، أسرعوا جميعا إلى السفينة، أسرعوا إلى السفينة. ارجع حالا إلى السفينة، سألحق بك، هيا أسرع إلى السفينة. ارجعوا لنأخذها. سيدي لا نقدر، الرجوع غلطة كبيرة. أطيعوا أوامري، إلى الوراء، لن نترك سندباد. ماذا هناك؟ حوت، كنا على ظهر حوت كبير. سندباد اقفز على البحر، اسرع لا تتردد. ساعدني انا خائف. انتظر. Yeah.
بعد كل هذه المتاعب نجا سندباد. كان وقته عصيبا على ظهر الحوت الكبير، أما عمه علاء فصار بعيدا عنه، وبقي سندباد وحيدا مع رفيقته العصفورة الناطقة ياسمينة. سندباد أصبح وحيدا في جزيرة مهجورة، مهجورة إلا من طير كبير كبير يدعى العنقاء. قصة سندباد مع العنقاء في الحلقة القادمة من مغامرات سندباد.